السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مرحبا بكم ولادي وبناتي أخواتاتي في جلسة أنس. اليوم في الجلسة هذه إن شاء الله اخترت أني أقدم لكم موضوع الكسل. هذا الموضوع علاش؟ لأنه مهم جدا في حياتنا، فرق كبير بين الكسول وبين الإنسان النجيب والمجتهد والقافز كما نقولوا في الدرجة نتاعنا، لدرجة أن الرسول صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يقول اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. يعني أولا يستعيذ بالله سبحانه وتعالى منه، من جهة واحدة أخرى يربط بالعجز. فالإنسان الكسول هو هذا إنسان عاجز ولكن بإرادته، ماشي كما هذاك المسكين اللي عاجز يعني لمرض أو لعاهة في نفسه أو في جسمه، هذاك لا يستطيع. لكن الكسول يستطيع ولكنه عاجز. فكلنا رانا اللهم أعذنا من الكسل. إذا اخترت هذا الموضوع، وباش نعرفوا الكسل لابد أن نعرفوا الأسباب نتاعو. طبعا الكسل هو نفسه تفنيين بالدرجة الجزائرية، سموه تفنيين، فنقولوا فلانة فنيانة، فلان فنيان، وهي صفة سيئة. إذا قلنا باش نتعرفوا على هذا باش نقدروا نعالجوا هذا الكسل لابد أن نعرف أسبابه، ثم نعرفوا الطرق نتاع العلاج نتاعو. لكن قبل ذلك راح ناخذ بعض الأمثلة حتى كما نقولوا نتعمقوا فيه قبل الغوص، يعني نزيدوا نتعمقوا في هذا الكسل هذا. ناخذ مثال، على سبيل المثال الإنسان حرفي، ممكن بالنسبة للنساء ناخذوا الخياطة، بالنسبة للرجال راح ناخذوا النجارة، ونقيسوا على ذلك أي مهنة سواء كانت حرفية أو مهنة أخرى. فنلقاو مثلا على سبيل المثال امرأة خياطة، ومرأة واحدة أخرى أيضا خياطة، واحدة الله يبارك عندها زبائن بسم الله ما شاء الله، يعني كما نقولوا ربة بيت وتقوم بأعمالها وتتخيط، وهذا طبعا يعتبر بالنسبة لها مصدر دخل، ومصدر الدخل هذا راح يحسن من مستوى المعيشي لأسرتها شيئا فشيئا. وتلقاي مثلا ملي كانت تخدم في دارها ممكن راهي حلت أتولي، ملي كانت تخيط وحدها راهي جبت وحدة تعاونها، ومنكم بشوية بشوية ولاو 3-4 وتحولت من حسن إلى أحسن إلى أحسن إلى غير ذلك. نفس الشيء ممكن تلقى نجار مثلا، كان عنده أتولي صغير ومن بعد يعني بدأ يتعرف بين الناس بالأعمال نتاعو المتقنة، أصبحت الطلبات تولي كثيرة، شوية شوية جاب معه واحد يخدم، ومن بعد جاب 2-3، ومن بعد هذاك المحل صغير ولا أتولي كبير، والأتولي كبير ولا مصنع، وهكذا. وبالمقابل ماشي بعيد على الخياطة الأولى اللي هضرنا عليها، نلقاو خياطة أخرى ولا واحد يجيها ما عندهاش لي كليون كيما نقول، ما عندهاش الزبائن، قليل وين تجيها وحده، سمعتها بين الناس ماهيش يعني ولا بد. نجار آخر أيضا قليل وين يجيه واحد، ممكن يضطر حتى في النهاية أنه يغلق المحل نتاعو ويبحث عن عمل يبحث عن عمل يعني نجار عند نجار آخر. ولو كانت تغسيهم يقول لك أنا ما عنديش الزهر، أنا حليت أتولية وحاولت ولكن ما عنديش الزهر. لكن عندما نبحث يعني عن الموضوع بدقة نلقاو باللي إنه الزهر ما عنده حتى علاقة بهذه الحكاية. إذا المرأة الخياطة هذيك اللي ما نجحتش في الخياطة ماشي لأنه ما عندهاش الزهر، لكن لأنها كانت تحكم في الطلبيات نتاع الناس، تحكم في الروبات، تحكم وتراكم عليها العمل، ولكن يعني كانت كسولة، ما كانتش تخيط للناس. وبالتالي عندها حلين، إما أنها لما يكثر عليها الطلبيات راح ترجع، وهكذا راح تفقد المصداقية نتاعها والناس ما يزيدوش يجيبوا لها، أو أنها تضغط روحها وتخيط بسرعة، وهذا يخلي العمل تاعها غير متقن، وأيضا راح تفقد الزبائن تاعها. نفس الشيء بالنسبة لهذاك النجار، يحكم الطلبيات وبالتالي يتأخر على الناس، والتأخر يخليهم يروحوا الناس أخرين، وبعد يقول لك أنا ما عنديش الزهر. إذن هذا هو الإنسان الكسول. ما يقال عن النجار يقال على الطبيب اللي يبدأ على 6 الصباح ماشي كما اللي يبدأ على 9. الناس تسنى وبعد تروح لطبيب واحد آخر. ما يقال عن يعني التاجر نفسه، ما يقال عن حتى التلميذ اللي راجع باستمرار ماشي كما اللي يخلي ليلة الاختبار. إذن هذا هو الفرق بين الكسول وبين المجتهد. الآن ننتقل مباشرة إلى أسباب الكسل. أسباب الكسل يوجد 3 أسباب. السبب الأول هو السبب اللي قاله لنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، اللي هو معلم البشرية، يقول هلك المسوفون، أو كما قال. وش معنى هلك المسوفون؟ معنى هذوك اللي سوف درك
سوف أقوم من بعد، يعني ماشي درك. معناها دوكا نوض نخيط، نبقاو في المثال تاع الخياطة ونتاع النجارة. خلينا نروح ندير قهوة مع صحابي في القهوة، من بعد نجي نبدا في النجارة نتاعي. المرا كيف خلي نروح ندير هذيك الحاجة، ولا خلي العشية نبدا الخياطة، غدوة نبدا الخياطة، الويكاند. إذا التسويف سوف هو اللي يخلي الإنسان كسول. إذا السبب الأول هو التسويف. ما هو حل التسويف راح نعرفوه فيما بعد. السبب الثاني ما هو؟ السبب الثاني هو لما تتراكم الأعمال من كثرة سوف، طبعا الأعمال راح تتراكم. إذا لما تتراكم الأعمال نتخلعوا، يعني تدخل هذيك المرة باش تخيط، باش تبدأ تلقى يعني واش نقول لك شمبرة مليانة بالطلبيات، ما تعرفش باش تبدأ. هذيك الخلعة أيضا تخلي الخوف هذاك يخلي الكسل يزيد، يعود شغل هارب من الواقع نتاعو. نفس الشيء هذاك النجار يحل اتولي، يلقى الطلبات ويلقى الناس والتليفونات، واحد يستنى فيها بدا بيا، واحد راني مستعجل. الخوف هذاك يخليه يهرب من العمل بدل ما يروح للعمل. السبب الثالث والمهم جدا هو مواقع التواصل الاجتماعي، أو أي صفة تخليك تهدر الوقت. وطبعا أكثر حاجة تهدر الوقت في الوقت نتاعنا هو مواقع التواصل الاجتماعي. إذا كانت امرأة في دارها راهي شادة التليفون، يا إما تحكي دا بالسوايع، أو هذا فيديو نزيد نتفرج هذا الفيديو واللي بعده فيديو واللي بعده فيديو حتى يروح الوقت. وإذا راجل كيف ممكن يكون أيضا نهار طول حكم هذاك البورتابل يتفرج في الفيسبوك، طلع عفوا فيسبوك ولا يوتيوب أو لا أدري ماذا. وممكن يكون ثاني من هو القسرة وتمسخير مع أصحابه نهار طول في القهاوي والقسرة، وبالتالي يضيع الوقت اللي المفروض يستثمره في العمل، يروح هكذاك هباء منثورا. إذا هذه هي الأسباب. كيفية العلاج راح تكون في الفيديو القادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.